السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في درس جديد. دونك اللي غادي نتعرفوا فيه على لو سيستيم ديال ليماج كلاسيك لو برانسيپ دو فونكسيونمون اي لي كومبوزون. دونك نبداو على بركة الله. دونك عندنا لو سيستيم ديال ليماج ا بور فونكسيون d'allumer le mélange air carburant par un arc électrique entre les électrodes ديال لا بوجي واحد ليتانسيل. دونك هذا هو البرانسيپ دو فونكسيونمون ديال السيستيم ديال ليماج. دونك لو رول ديالو هو اسيغي ليا لانفلاماسيون ديال الميلونج اير كاربورون اللي عندي في الانتيريور ديال لا شومبر دو كومبيستيون. ولكن لو سيستيم ديال ليماج خاص يكون عندي فيه واحد دو كاليتي. دونك عندي لا بروميير او بون مومون. دونك هنا كنهضروا على لو بوين ديال ليماج. دونك هاد ليتانسيل هادي خاص باش تكون عندي انا ان كومبيستيون complète afin de permettre une combustion complète. Donc تكون عندنا كونترولي نيفيتيو لو فينومين ديال الكليكتي ونديمينيو لا بوليسيون ونحصلوا على واحد لو روندمون دو موتور بلي امبورطون. دونك ليتانسيل خاصها تكون عندي او بون مومون. دونك كنهضر على لو بوين ديال ليماج و افيك لينيرجي نيسيسير. دونك عندنا لي بوت ديال السيستيم ديال لا ليماج. دونك اللي باش يكون عندي مزيان هذوك لي كاليتي. دونك غادي نحصل انا على لو كوبل ماكسيمال. دونك بطبيعه الحال واحد الكوبل موتور ماكسيمال يكون عندي واحد الروندمون ميكانيك ماكسيمال حتى هو عندي لا كونسوماسيون دو كاربيرون مينيمال. دونك بطبيعه الحال الا كانت عندي ليتانسيل مثلا مونك دينيرجي في ليتانسيل دونك غادي تكون عندي الكومبيستيون انكومبليت. دونك غادي تكون عندي واحد الكونسوماسيون في الكاربيرون وبطبيعه الحال ايميسيون ريدويت دو بوليون. دونك غادي نقص من هذوك الملوثات اللي كنا شفناهم ديجا. دونك عندي لو بوين ديال لا ليماج. غنتعرفوا على لو بوين ديال لا ليماج. La pression maximale interne à la chambre de combustion se produit à la fin de la combustion du mélange carburé. Donc انا كنقلب على لو بيت في هذا لو بوين ديال ليماج خصني نحصل على لا بريسيون ماكسيمال سيغ لا تيت ديال لو بيستون. دونك هنايا دونك لا كومبيستيون ني با انستونطاني. دونك داكشي علاش خصني ندير انا لو بوين ديال لا ليماج اون افونس. دونك عندي لا كومبيستيون ني طون با انستونطاني. il doit commencer un peu avant le point mort. Donc comme la combustion كتبدا ليا un peu قبل من لو بوين مور. دونك عندي هذا هو اللي كنسميوه لافونس ديال لا ليماج. دونك قلنا لا كومبيستيون عندي ني با انستونطاني. دونك خصني مثلا باغ اكزومبل عندي في هذا لو بوين هذا هو لو بي ام اش. دونك خصني انا نبدا لانفلاماسيون ديال الميلونج ولا نعطي ليتانسيل في هذا لو بوين. دونك هنايا هاد لو بوين هادي هي اللي سميناها لافونس ديال لا ليماج. دونك شنو هو لافونس ديال لا ليماج؟ Ce réglage de l'avance à la limage est défini par l'angle de rotation de Villebroquin. Donc on définit l'angle de rotation de Villebroquin par rapport au point où jaillit l'étincelle de celui de PMH. Donc le point fin qu'attaque l'étincelle PMH. Donc on parle en nombre de degrés angulaires d'avance à la limage par rapport au PMH. Donc il a besoin de une définition simple de l'avance à la limage. Donc c'est l'angle défini par le point de la production de l'étincelle et le point de PMH. Donc هذا هو l'avance ديال la limage. دونك علاش كنديروا هاد لافونس ديال لا ليماج؟ حيت قلنا قبل بان لا كومبيستيون ني طون با انستونطاني. دونك الا كانت عندي لا كومبيستيون ني طون با انستونطاني دونك عندي هذاك لو ديلي ديالها بالميلي سيكوند. دونك خصني نعطيها انا واحد لو طون باش تكون عندي لا كومبيستيون كومبليت حيت كنعرفوا بان لا كومبيستيون عندنا بروغريسيف. عندنا لو بوين ديال لا ليماج غنكملوا فيه. عندنا لي كونديسيون دو فونكسيونمون موتور فاري donc variant. Donc عندنا les conditions de fonctionnement du moteur qui changent ليا. Il est nécessaire d'adapter en permanence l'avance à la limage en fonction des paramètres de fonctionnement du moteur. Donc عندي هاد لو بوين ديال لا ليماج دونك راه il est variable. donc على حساب لي كونديسيون دو فونكسيون دو موتور. دونك عندي شنو هما لي كونديسيون دو فونكسيون موتور اللي كيشونجيو ليا لو بوين ديال لا ليماج ولا لافونس ديال لا ليماج. دونك عندي اول حاجه الريجيم موتور. دونك دابا نتعرفوا عليه في لي كوريكتور دافونس. عندي لو رومبليساج دي سيلندر. دونك شحال كي اسبيري ليا الموتور. عندي لا تمبيراتور موتور دونك اي ايشابمون. دونك لي زانفورماسيون ديال ليشابمون. دونك عندنا هنا بالنسبه للجيستيون الكترونيك. عندنا لا تمبيراتور دو لير ادمي دون لي سيلندر. عندي لا بريزونس اون نون ديال الكليكتي. دونك عندنا هنا فين نتعرفوا على الكابتور دو كليكتي. دونك عندنا هادو هما لي زانفورماسيون تقريبا دو باز اللي كنعتمدوا عليهم باش كنديروا لو شونجمون ولا لا فارياسيون ديال لو بوين دا ليماج.
عندنا بالنسبه لا ليماج كلاسيك دونك اللي غادي نتعرفوا حنا ليه اليوم، هادو هما لي دو انفورماسيون دي باز اللي كنديروا بهم الكوريكسيون ديال لو بوين ديال لا ليماج. دونك عندي لو ريجيم موتور وعندي لو رومبليساج ديال السيلندر. دونك غادي نشوفوا واحد ديسكريبسيون جينيرال ديال السيستيم ديال لا ليماج مناش كيتكون. دونك عندي الكونتاكت ديال لا ليماج، عندي لا باتري، عندي لا بوبين دا ليماج، عندي دي لا ليمور. دونك وفوق منه كيكون عندنا هذا لو تيت ديال لا ليمور ولا اللي كنسميوه لو ديستريبيتور اللي كاسيغي ليا لا ديستريبيسيون ديال ليتانسيل. عندي لا بوجي ديال لا ليماج. دونك عندي 30 بلس ديال الباتري، 31 لا ماس، عندي ان بورن فيغريبتور. دونك عندنا هاد لي بورن هادو اللي عندنا في لابوبين خصكم تركزوا عليهم مزيان، هما اللي غادي يكونوا مهمين بزاف بالنسبه للبرونشمون ديال السيستيم ديال لا ليماج. دونك عندي هاد لا بورن 1 دونك بورن فيغريبتور، دونك كتكون جاياني من الريبتور. دونك في الديسكريبسيون في لابوبين ديالها كنلقى مكتوبه ليا هنا الموا، دونك يعني راه جايني لا ماس، ولا كنلقى مكتوبه ريب. دونك عندي بالنسبه ل 15 بلس ابري كونتاكت. دونك ال 15 دونك هو البلس اللي كيكون جايني من لابري كونتاكت. دونك كنلقى في لابوبين هنايا مكتوبه ليا بلس، ولا غادي نلقى مكتوبه بلس باتري. دونك بات مكتوبه ليا بلس، دونك يعني كتعني ليا الباتري. دونك عندي لا بورن 4 دونك هي اللي كتكون مكتوبه فيها لا بورن 4، هي اللي عندي فيها لا سورتي ديال لا هوت تونسيون فيغ لو تيت ديال لا ليمور ولا لو ديستريبيتور. دونك غادي نبداو باول كومبوزون اللي عندنا. دونك عندنا بالنسبه لا باتري لو رول ديالها بالنسبه للسيستيم ديال لا ليماج. دونك لا باتري فورني لينيرجي نيسيسير على برودكسيون دو ليتانسيل. دونك عندي هي لا سورس ديال لا طونسيون بالنسبه للسيستيم ديال لا ليماج، هي اللي كتعطيني هذيك لينيرجي نيسيسير باش كندير انا البرودكسيون ديال ليتانسيل. اضافه الى ان كما تعرفنا في الالكتريسيتي دونك لا باتري كدير لنا ترانسفورماسيون ديال لينيرجي شيميك اون انرجي الكتريك دونك في ليطا ديال الديشارج، وكدير لنا ترانسفورماسيون ديال الانرجي الكتريك اون انرجي شيميك في ليطا ديال الشارج. دونك اون جينيرال لا باتري دونك ايماغازين لينيرجي الكتريك دونك بور اليمونتي لي زاكسيسوار الكتريك. دونك عندنا لا بوبين دا ليماج. دونك اول كومبوزون غادي نتعرفوا فيه عليه هو لا بوبين دا ليماج. دونك شنو هو لو رول ديال لا بوبين دا ليماج؟ دونك عندنا il transforme l'énergie électrique basse tension en énergie électrique haute tension suffisante pour déclencher la combustion. دونك هي اللي كدير ليا التحويل ديال لينيرجي باس الكتريك باس طونسيون اون انرجي الكتريك هوت طونسيون. دونك اللي تقريبا كتوصل ليا من 10000 فولت حتى ل 40000 فولت على حسب لي تيب. دونك هذه عندنا بوبين كلاسيك دونك من 10000 فولت تقريبا حتى ل 20000 فولت 30000 فولت. دونك غنشوفوا لا ديسكريبسيون ديالها مناش كتكون ليا هاد البوبين. دونك عندنا لا بورن 1 دونك هي هذه اللي ديجا كنا هضرنا عليها. دونك عندنا فيها ال 15 ولا بلس ولا البات. دونك غادي نلقاوها مكتوبه. دونك هاد هنايا كنديروا البرونشمون ديال البلس ديال لا بري كونتاكت اللي جينا من الكونتاكت. عندنا بالنسبه لا بورن دونك لا بورن 1 2 دونك هذه 2 هي لا بورن 1 غنلقاو مكتوبه فيها بورن 1 دونك هي الموا والريب. دونك هي الخيط فين كنبرونشيو الخيط اللي جاينا من الريبتور. دونك دابا نتعرفوا عليه. دونك هنا كنديروا الموا ديال الريبتور. دونك كنلقاو مكتوبه هنا فوق لا بوبين موا ولا ريب. دونك عندنا بالنسبه لا بورن 4 دونك 3 هي هذه. دونك كنلقاو مكتوبه في لا بوبين 4 دونك هي لا سورتي ديال لا هوت طونسيون. دونك اللي كيهمنا في الانتيريور ديال لا بوبين تاع ليماج شنو كاين عندنا؟ دونك عندنا هاد لي ليمون 4 كما كتشوفوا معايا هنايا اللي عنده هاد الكولور هذا بلورانج. دونك هو لو بوبيناج بريمير ولا لونغولمون بريمير. دونك شوفوا معايا. دونك غادي هاد لونغولمون بريمير داخل ليا في لونطري 1 وخرج ليا في السورتي 2. دونك هاد لو بوبيناج بريمير دونك لي كاركتيرستيك ديالو دونك هو سيتين بوبين صافي. عندنا بالنسبه هنايا شوفوا معايا ليليمون 6 دونك عندنا بوبيناج سيكوندير ولا لونغولمون سيكوندير هو هذا. دونك كتكون عندي واحد لو بوين دو ليزون هادي 7 كونيكسيون ديزونرولمون كتكون عندي واحد لا ليزون بيناتهم هنايا. ولي كاركتيرستيك ديال البوبيناج سيكوندير هو لو نومبر د سبير كيكون بلي امبورطون كو لو نومبر د سبير ديال لو سيركوي ديال لونغولمون بريمير. دونك الا شفتو لونغولمون بريمير دونك لو عندي لي ديمونسيون ولا ليبيسور
ديال البوبيناج ديالو بلي امبورطون او لو نومبر دو سبير ديالو موان كو لو نومبر دو سبير دي بوبيناج سيكوندير. دونك عندي لو نوايون دو فيغ دو دونك اللي عندي هنا في الانتيريور ديالو هذا لو نوايون دو فيغ دو. دونك هنايا غادي نركزوا واحد الحاجه ملي كنبغيو نديروا الكونترول ديال ان بوبين. دونك عندنا دو كونترول كنديروهم عليها. دونك كنديروا الكونترول ديال لونغولمون بريمير وكنديروا لو كونترول ديال لونغولمون سيكوندير. دونك عندي الا بغيت نكونترولي انا البوبيناج بريمير دونك خصني نبدا من هذا لو بوين هذا ونبقى غادي حتى لهذا لو بوين هذا. دونك كنعبر ما بين هاد لا بورن 1 و 2. دونك هنا كنبرونشي اون متر ديالي وكنعبر لا ريزيستانس كندير لا ميزور ديال لا ريزيستانس. دونك بالنسبه للبوبيناج سيكوندير دونك نعبر ما بين 2 و 3. لا ريزيستانس هي اللي غادي تعطيني ليطا ديال لا بوبين. دونك لي فالور ديال لا ريزيستانس كنكومباريزيهم مع لي فالور دو كونستريكتور. دونك الا لقيت واحد لا فالور انفيني دونك في شاك سيركوي دونك كتعني لي ان لو بوبيناج اي كوبي. دونك ولا بالنسبه لكور سيركويزي دونك عندنا تقريبا هذا هو البرونشمون ديال لا بوبين. دونك شفنا الكونتاكت هنايا. دونك هذه هي لا بورن بلس ديال الباتري دونك ولا اللي كنلقاو فيها 30 دونك على عفوا دونك بلس ديال لا باتري. دونك الكونتاكت من هنايا شوفوا عندي هذا اللي بلورانج هنايا دونك هو لو بوبيناج سيكوندير. دونك عنده واحد الليزون هنايا دونك لو بوبيناج سيكوندير. دونك عندي هذا البوين دو ليزون هنايا. دونك الا بغيت نعبر انا لا ريزيستانس ديال البوبين دونك كنعبر ما بين هذا لو بوين هذا وهذا لو بوين هذا. دونك عندي وشوفوا البوبيناج بريمير دونك هو جاي يدخل ليا من هنا وهذا اللي بالزرق عندي لو نورمالمون ديال البريمير. دونك هذه هي لا بورن اللي كنلقى فيها الريب. دونك لاليمونطاسيون ولا لا كونتينيتي ديال لاليمونطاسيون ديالها كتجيني من الريبتور اللي كيعطيها لا ماس. عندي بالنسبه للبوبيناج بريمير دونك كتكون عندي فيه تقريبا 200 à 300 سبير دونك دو 1 مليمتر دو ديامتر تقريبا. هذا بالنسبه لليماج كلاسيك. عندنا بالنسبه للبوبيناج سيكوندير دونك تقريبا كتكون عندي فيه 20000 سبير دونك وبالنسبه للديامتر ديالو كيكون عندي 0.1 ملم بالنسبه للديامتر. دونك لاحظوا الفرق لو نومبر د سبير هنا عندي 200 حتى ل 300 وبالنسبه للبوبيناج سيكوندير عندي هنايا 20000 في البوبيناج لو نومبر ديال لي سبير. وبالنسبه للديامتر عندي هنا 1 ملم بالنسبه للديامتر ديال البوبيناج بريمير وبالنسبه للبوبيناج سيكوندير راه عندي 0.1 ملم. دونك راه كيكون موان كو لو بوبيناج بريمير. دونك غادي نشوفوا البرانسيب دو فونكسيونمون ديال ان بوبين دا ليماج دونك ولا اون جينيرال ديال السيستم ديال لا ليماج. دونك عندنا هذا البوبيناج دا ليماج. دونك سي لون في باسي ان كورون électrique dans le bobinage primaire nous constatons l'apparition d'un champ magnétique hauteur du noyau de fer doux. دونك عندنا هنا لو ريبتير فيرمي. دونك الا سديت انا الريبتور هنايا دونك شنو كنلاحظ ان دونك كما هضرنا في الالكتريسيتي لو باساج دو كورون الكتريك دون ان كونديكتور دونك كيبرودوي ليا واحد لو شون مانيتيك. دونك عندنا ملي لور لا فيرميتير ديال لي ريبتور il apparaît un champ magnétique dans le bobinage primaire. عندنا في الريبتور فيرمي. دونك عندنا بالنسبه لوغسك لون كوب لو سيركوي بريمير لو شون مانيتيك ديسباري. دونك ملي كنقطعوا الريبتور هذاك لو شون مانيتيك ما يبقاش لينا في الريبتور. سي لون في فاري لانتونسيتي دون لو بوبيناج بريمير اوفرتير اي فيرميتير دو كونتاكت اون فا فاري لو فلوكس مانيتيك دون لو سيركوي بريمير et donc créer un courant induit dans le circuit secondaire c'est le moment de la production d'étincelles. دونك عندي هنايا lors de la fermeture donc كنكريي لو شون مانيتيك و lors d'ouverture donc كندير واحد الفارياسيون هنايا ديال لو فلوكس مانيتيك. دونك واش شفنا في الالكتريسيتي ان الا قربنا واحد ليمون لواحد البوبيناج كتولي عندك كرياسيون ديال لو كورون. دونك هنا هذاك لو كورون اندوي اللي كيتفاريا في لو مومون ديال لوفرتير ديال الريبتور هو اللي كيدير ليا لا برودكسيون ديال لو كورون اندوي هوت طونسيون في لو بوبيناج سيكوندير. دونك عندنا غنتعرفوا دابا على الريبتور. دونك شنو هو لو رول ديال لو ريبتور؟ عندنا لو ريبتور assure la rupture périodique des courants dans le circuit primaire. Donc هو اللي كي assurer ليا la rupture périodique des courants في le circuit primaire de la bobine. Cette opération s'obtient par l'écartement. Donc هاد l'écartement commandé par une cam. Donc هاد لا كام هذيك اللي كتشوفوا معايا هنايا هي اللي كتكوموندي ليا هاد لوفرتير والفيرميتير ديال الريبتور. دونك هي اللي كدير ليا لا ريبتير. دونك
Cette opération s'obtient par l'écartement commandé par une cam. Les deux contacts appelés couramment vis platini. Donc عندي هاد les deux contacts كنسميهم vis platini. Donc عندي هنايا هذا هو لو فيل اللي قلنا كنديروا البرونشمون ديالو في لابورن في لابوبين موان دونك ولا ريب اللي كنبرونشيو في لابوبين. دونك هنايا لو فيس دريغلاج. دونك هنا ملي كنديمونطي الريبتور عندي هذا هو لو فيس دريغلاج باش كندير هذا الريغلاج ديال هذا لو ريبتور. دونك راه عندي ما بين هاد لي كونتاكت هادو لي ميزور اللي كندير. دونك كندير كونترول فيزيوال ديال ليطا ديال لي كونتاكت كيفاش دايرين عندي وكندير لا ميزور ديال هاد لو جو بار لانترميديير دي جو دكال. دونك كنشوف هذاك لو جو اللي كيكون عندي هنايا. دونك عندنا هنا لانغي موبيل وعندي هاد لوروسور. دونك ملي بان اللي كيوقعوا حتى هاد لوروسور الا ولات لا طونسيون ديالو فيبل دونك بطبيعه الحال غادي ياثر لي على فونكسيونمون ديال السيستيم ديال لا ليماج. دونك من هنايا كنخرجوا لا ماس حنايا للبوبيناج بريمير. داكشي علاش هاد الريبتور كيكون راكب عندنا في هاد لو بلاطو بورت ريبتور. هذا اللي بالصفر هنايا هو لو بلاطو بورت ريبتور. دونك هنايا راه كيكون عندي واحد لي زولون. دونك في المونتاج هنايا في هاد لانغي موبيل هنا كيكون عندي واحد لو زولون. علاش؟ باش هاد لو كونتاكت هذا ولا هاد لو لانغي موبيل اللي كيدي ليا لا ماس للبوبين ما ياخذش لا ماس من هاد البلاطو بورت ريبتور. لحقاش هاد البلاطو بورت ريبتور بطبيعه الحال كيكون عندي فيه لا ماس. دونك هنايا عاوتاني كيكون عندي واحد لي زولون هنايا ملي كنبرونشي الكوندونساتور. دونك راه كيكون عندي واحد لو زولون باش ما نجيبش انا لا ماس من لا تيت من لا ليمور. عندي بالنسبه لو كوندونساتور دونك عندنا هاد لو كوندونساتور ا دو رول. دونك عندنا جوج ديال لي رول ديالو بروتيجي لي كونتاكت دو ريبتور. دونك كيدير ليا البروتيكسيون ديال لي كونتاكت دو ريبتور. دونك دابا نعرفوا علاش. الوغ اوفرتور اون ابسوربون لو كورون دو سيلف اندكسيون. accélérer la variation et donc de réduire le temps T2 ce qui renforce la haute tension et donc l'étincelle. Donc كيساهم ليا في le renforcement de la haute étincelle في le circuit secondaire. عندنا لو ديستريبيتور. دونك عندنا هذا هو لو ديستريبيتور. لو ديستريبيتور ريبارتي لي زيتانسيل فيغ لي سيلندر اون تونون كونت. دونك هذا لو ديستريبيتور هو اللي عندنا بالصفر هنايا. دونك هو رقم 7 وعندنا لو دوا دي ديستريبيتور رقم 11 كي اسيغي ليا لا ديستريبيسيون ديال لي تانسيل فيغ لي ديفيرون سيلندر اون تونون كونت وياخذ بعين الاعتبار بطبيعه الحال لا بوزيسيون ديال لو فيل بروكان. دونك اللي كنحدد ليا لو بوين ديال لا ليماج اللي هضرنا عليه ولا لافونس ديال لا ليماج. عندي لوفيرتور ديال الريبتور. دونك يعني في لو مومون ديال لوفيرتور ديال الريبتور خص تكون عندي لا برودكسيون ديال لي تانسيل. دونك بطبيعه الحال وخص له دوا ديستريبيتور يعطي ليا لي تانسيل لو سيلندر ابروبريي. عندي اون بليس دو لوردر ديال لا ليماج. دونك هذيك لا ديستريبيسيون ديال لي تانسيل راه كتكون عندي على حساب لوردر ديال لا ليماج. دونك شوفوا معايا هنا هذا هو لو دوا ديستريبيتور اللي كيدير ليا لا ديستريبيسيون ديال لي تانسيل. دونك انا ملي نبغي ندير البرونشمون ديال لي فيل هوت طونسيون دونك راه خصني نريسبكتي لوردر ديال ليماج هنايا. دونك شوفوا معايا هنا 1 3. دونك هاد لو فيل هذا ل1 غادي نديرو في السيلندر 1 وهاد لو فيل هذا هو الدو عندي هنايا وانما خصني نديرو في لو سيلندر نيميرو 3. دونك 4 2. دونك خصني نريسبكتي هاد لو برونشمون هذا باش ندير لا ديستريبيسيون ديال لي تانسيل سولون لوردر دا ليماج. عندي بالنسبه لا ليمور. دونك لا ليمور هو هذا كومبلي اللي عندنا هنايا. سيت اليمون ايت ان انسومبل كونستيتيي. دونك عندي فيه لو ديستريبيتور هو ليليمون 7. عندي دي ريبتور هو ليليمون 5 اللي عندي بالاخضر هنايا. عندي دي كوندونساتور هو ليليمون 4 هنايا. عندي لونسومبل دو فارياسيون اوتوماتيك دو لافونس ديال لا ليماج. دونك عندي بالنسبه ل 10 دونك عندي لونسومبل دو فارياتور سنتريفيج وعندي 9 لو سيستيم دو فارياسيون ديال ليماج ا دي بريسيون. دونك دابا نتعرفوا عليهم. عندي 12 هي لاربر دو لا ليمور اللي كتكون اونتريني بالفيل بروكان. دونك ولا لاربراكان على حسب الكونستريكتور. دونك عندي 11 لو دوا دو ديستريبيتور. دونك عندي اون جينيرال هو هذا la limeur. Donc le doigt distributeur assure la distribution de l'étincelle. Le condensateur protège les contacts de le répteur. Donc on renforce l'énergie électrique au circuit secondaire. Donc les régulateurs de l'avance sont qui déroulent la régulation de le point de l'allumage en fonction de la vitesse ou de remplissage. Donc غادي نشوفوا le fonctionnement ديال le système d'allumage. Donc كما كتشوفوا معايا عندنا la batterie. Donc عندي هنايا الكونتاكت. Donc عندي هذا هي لا بور اللي هضرنا عليها ديال بلس وعندي هذه هي لا بور اللي هضرنا عليها ديال الموان. دونك اللي كتكون جايبه لا ماس
من الريبتور. دونك عندي هذا هو الريبتور. دونك عندي هذا هو الديسبوزيتيف اللي كاسيغي ليا لوفيرتور لا فيرميتور دو الريبتور. دونك هي لا كام اللي كتكون عندي في لا ليمور صافي. دونك هاد لا كام كتبقى توشي ليا هنا واحد التوشو اللي كيكون ايزولون. دونك كيكون عندنا توشو ايزولون بطبيعه الحال باش هاد لو لونغي موبيل ما ياخذش ليا لا ماس من لا كام، حيت لا كام كتكون اونطروني من هذيك لاربر، والاربر كيكون عندنا فيها لا ماس. دونك لا سورس الوحيده اللي كتجيب منها هاد لو لونغي موبيل لا ماس هو هاد لو كونتاكت فيكس. دونك شوفوا معايا هنا لو كوندونساتور اللي هضرنا عليه هو هذا لو سامبول ديالو. دونك لو كوندونساتور دونك هو كيكون مونتي اون باراليل افيك لو ريبتور صافي. دونك باش كي ابسوربي ليا هذاك لارك الكتريك اللي غادي يتكري ليا في لي كونتاكت ديال لو ريبتور لوغ دو لوفيرتور ديال الريبتور. دونك عندنا هذا هو لا ليمور، دونك لا تيت ديال لا ليمور ديستريبيتور. دونك عندنا شوفوا لو دوا ديستريبيتور هو اللي كاسيغي ليا لا ديستريبيسيون ديال ليتانسيل فيغ لو سيلندر ابروبري. دونك هنايا في هذا البرونشمون راه ما كيريسبكتيش لوردر ديال لا ليماج، ولكني انا الا بغيت ندير البرونشمون ديال اللي فيه هوت طونسيون راه بطبيعه الحال خصني نريسبكتي لا ديستريبيسيون ديال ليتانسيل سولون لوردر دا ليماج. دونك عندي لا بوبين، دونك اللي بالزرق هو لو سيركوي بريمير، اللي اون روج هو لو سيركوي سيكوندير. دونك اللي خصكم تميتريزيو مزيان دونك هو لي برونشمون ديال لا بوبين، لي برونشمون ديال لا تيت ديال لا ليمور و البرونشمون ديال الريبتور. دونك عندي هنايا الموا كناخذو من الريبتور، وعندي البليس كنجيبو من لا بري كونتاكت، وعندي هاد لو فيل لا بورن كات اللي في لا بوبين. دونك بطبيعه الحال هي لا سورتي ديال الهوت طونسيون اللي كندي لا ليمور ديستريبيتور. دونك غادي نهضروا على هذيك لونغل دو كام. دونك هذاك لو ريبتور هذيك لا كام اللي كتاسيغي ليا لوفيرتور ولا فيرميتور ديال الريبتور. دونك راه كتكون عندي بيان كالكولي لحقاش عندي واحد هذيك لا ديال لا فيرميتور هي اللي كتحكم ليا على لو رومبليساج ديال لو سيركوي بريمير. دونك عندنا pour obtenir un remplissage correct de la bobine, il faut un certain rapport entre l'angle de fermeture et l'angle d'ouverture. دونك باش يكون عندي واحد الرومبليساج كوريكت ديال لا بوبين كان عندنا واحد لو رابور اون جينيرال اللي كيكون عندي ما بين لونغل ديال لوفيرتير او لونغل ديال الفيرميتير. دونك شوفوا معايا في هذا الشيما هذه هنايا. دونك عندي هنايا هذه هي اللي كتمثل ليا لونغل ديال لوفيرتير. دونك هذه هي اللي كتمثل ليا لونغل ديال لوفيرتير، وعندي هذه هي لونغل اللي كتمثل ليا لونغل ديال الفيرميتير. دونك عندي هذا لو توشو هذا اللي عندي بلو مارون، دونك اللي كيكون اوزولون. عقلوا على هذا لو توشو مزيان. دونك هنايا في هذا لو بوين ديال لو بوساج هنايا فين كتكون عندي اوفرتير ديال الريبتور. دونك عندي في هذا لونغول هذا لو بوساج ملي غادي يتوشي ليا هذا لو توشو هذا، دونك غادي تكون عندي اوفرتير ديال لي كونتاكت دو ريبتور. دونك اون فوا غادي يديباسي ويوصل ليا لهذا لونغول هذا غادي تكون عندي لا فيرميتير ديال الريبتور. دابا اون جينيرال كيلكو سوا لو تيب ديال لو موتور ايسونس، دونك كناخذو بالنسبه لونغول دو كام ولا لونغل دوفيرتير هادي كنعطيوها واحد النسبه ديال 63% دو دويل، ولا كنسميوه لو بورسونتاج دو دويل. دونك اون جينيرال هاد لونغل هادي كنعطيوها 63%. دابا نعرفو مناش. دونك هاد لونغل دوفيرتير كنعطيوها 37%. صافي. دونك منين كنعطيوهم هاد 37% وهاد 63%، عندنا لو سيكل داليماج ايتيغال ا لونغل دو فيرميتير بليس لونغل دوفيرتير. دونك عندنا هذا من هنا حتى لهنا هو لو سيكل داليماج. دونك عندي لو سيكل داليماج كيمثل ليا اونغل دوفيرتير بليس اونغل دو فيرميتير، هو اللي كيمثل ليا لو سيكل ديال لاليماج. دونك شنو هو لو سيكل ديال لاليماج؟ قلنا هو كيمثل ليا اونغل دو فيرميتير دوفيرتير بليس اونغل دو فيرميتير. دونك اون جينيرال كيلكو سوا لو موتور ايسونس عندي لو بورسونتاج دونغل دو كام ولا دو فيرميتير كنعطيوها 63% دو دويل، و لونغل دوفيرتير كنعطيوها 37% دو دويل. دونك عندي هنايا الا شفتوا هذا راه غير كوتي واحد. دونك راه عندي هنايا 4 سيكل ديال لاليماج. دونك راه شاك سيلندر عنده لو سيكل ديال لاليماج ديالو. دونك فرقوا ما بين لي سيكل داليماج و لي سيكل موتور ميكانيك ديال الموتور. دونك راه عندي ان سيكل موتور راه عندي فيه 4 سيكل داليماج الا كان عندي موتور ا 4 سيلندر. دابا غادي نشوفوا ليكزامبل ديال الموتور الا كان عندي هو سوا بوغ ان موتور ا 4 سيلندر. عندي لو سيكل داليماج ايتيغال à 360 sur 4.
صافي. دونك ملي غادي دير ليا هاد لاكام هادي اون روتاسيون، دونك عندي 360 درجه سور 4، دونك عندي لو نومبر ديال لو بوساج هو 4 بوساج اللي عندي في لاكام، دونك كنديفيزي على 4 غادي تعطيني 90 دوغري. دونك هاد لو سيكل ديال لا ليماج هذا راه كيمثل ليا 90 درجه بالنسبه لان موتور ايسونس ا 4 سيلندر. دونك كيفاش غادي نخرجوا حنايا هاد لونغل دوفيرتور اي لونغل دو فيرميتور؟ دونك عندنا بالنسبه لونغل دو كام ولا اونغل دو فيرميتور شحال قلنا كتمثل لينا من لو سيكل ديال لا ليماج؟ دونك كتمثل لينا 63% من لو سيكل دا ليماج. دونك il représente 63% de d'huile دو سيكل دا ليماج. دونك عندي باش غادي ندير الكالكول انا ديال هذيك لونغل دو كام او لونغل دو فيرميتور، دونك غادي ندير 90 مضروبه في 63 ونقسم على 100 غادي تعطيني تقريبا 56 فاصله شي حاجه. دونك هذيك الفاصله كنحيدها، دونك غادي تبقى ليا هي 57 دوغري. دونك غادي تخلي ليا تقريبا 57 درجه. دونك بالنسبه لونغل دو فيرتور غادي نديرو نفس الطريقه. قلنا لونغل دو فيرتور شحال كتمثل ليا من لو سيكل دا ليماج؟ دونك كتمثل ليا 37%. دونك الى ريبريزونت 37% دو دويل. دونك غادي ندير انا 90 مضروبه في 37 مقسومه على 100 غادي تعطيني 33. دونك الا شفتوا الا جمعت 57 زائد 33 غيعطيوني 90 درجه اللي هو لو سيكل ديال لا ليماج. دابا غناخذوا اكزومبل واحد اخر مثلا بوغ ان موتور ايسونس ا 6 سيلندر. شحال هو لو سيكل ديال لا ليماج؟ دونك الا بغيت ندير الكالكول بالنسبه للموتور ا 6 سيلندر ديال لو سيكل دا ليماج، دونك غادي ندير 360 مقسومه على 6، دونك غادي تعطيني 60 صافي. دونك غادي تعطيني 60 دوغري. دونك بالنسبه للونغل كام اللي غنبغي ندير الكالكول ديالها راه ما غاديش ندير 90 مضروبه في 63. دونك عندي لو سيكل ديال لا ليماج في موتور ا 6 سيلندر هو 60، دونك غادي ندير 60 مضروبه في 63 مقسومه على 100، دونك غادي تقريبا تعطيني شي 37. دونك غادي نهضروا دابا على لي زانفلونس ديال لونغل كام. دونك الا كانت عندي هذيك لونغل كام ترو بوتي، دونك هاد لونغل كام اللي هضرنا عليها ولا لونغل دو فيرميتور ترو بوتي الا كانت عندنا صغيره بزاف، شنو غادي يكون عندنا لي كارطومون ديال لي كونت ترو غرون. دونك هاد لي كارطومون ديال لي كونتاكت عندي غيكون عندي كبير بزاف. دونك شنو هو المشكل اللي غادي يكون عندي؟ غادي يكون عندي لو بوين ديال لا ليماج افونسي صافي، يعني الريبتور غادي يبقى يتفتح ليا قبل الوقت، ولا تفتح ليا الريبتور غادي تعطى ليا لي تانسيل. دونك غادي يكون عندي لو رومبليساج داك لو بوين ديال لا ليماج غادي يكون عندي افونسي. عندي لو رومبليساج ديال السيركوي بريمير انسيفيزون، دونك يعني هذيك لا دوري ديال الفيرميتور ديال الريبتور غادي تكون قصيره بزاف. دونك يعني الرومبليساج عندي غادي يكون قصير ديال السيركوي بريمير، وهذا الشيء اللي غادي ياثر عليا على لو فلوكس مانيتيك. دونك هذاك لو فلوكس مانيتيك اللي غادي يتكرى ليا في الريبتور دونك بطبيعه الحال غادي يكون صغير. دونك ولا صغر ليا لو فلوكس مانيتيك اللي عندي في السيركوي بريمير دونك بطبيعه الحال غادي تنقص ليا لا هوت طونسيون. دونك وفي لي هو ريجيم دونك غادي يكون عندي واحد ان راتي دا ليماج. دونك في لي هو ريجيم غادي يكون عندي ان راتي دا ليماج. دابا الا كانت عندنا لونغل كام ترو غرون، دونك الا كانت عندنا لونغل كام ترو غرون غادي يكون عندنا لي كارطومون دي كونتاكت انسيفيزون، دونك غادي يكون صغير عندي بزاف. دابا هنا شنو المشكل اللي غادي يوقع ليا عاوتاني؟ دونك عندي لي كارطومون دونك فرقوا بيناتهم اونغل كام ترو بوتي. الا كانت عندي لونغل كام ترو بوتي راه لي كارطومون ديال لي كونتاكت غادي يكون عندي ترو غرون، ولا كانت عندي لونغل كام ترو غرون راه لي كارطومون ديال لي كونتاكت غادي يكون انسيفيزون. دونك هاد لي كارطومون هذا اللي غادي يكون عندي ما بين لي كونتاكت اللي قلنا كنديروا ليه الكونترول ديالو، دونك راه غادي يكون عندي صغير بزاف، غادي يكون قصير. عندي لو بوين دا ليماج غوطاردي. دونك علاش لو بوين دا ليماج غوطاردي؟ دونك هذاك لوفيرتور عندي دونك غادي تصغر عندي لا دوري ديال لوفيرتور غادي تصغر عندي، ودونك بطبيعه الحال غادي يكون عندي لا ليماج غوطاردي. دونك عندي لا ريبتير با اسي فرونش، دونك هذيك لا ريبتير غادي تكون عندي موان فرونش. دونك الكونتاكتور ما غاديش يبقى يتفتح ليا مزيان، دونك ديما غادي تبقى عندي واحد لا بريزونس ديال لي تانسيل تمايا، ولا ريبتير بالنسبه للسيركوي بريمير غادي تكون عندي اسي فرونش، وبطبيعه الحال اللي غادي ينتج لي عليها لي شوفمون ديال لا بوبين. دونك عندي لا فارياسيون ديال لو فلوكس غادي تكون با اسي رابيد، دونك غادي تكون عندي ثقيله، دونك ما غاديش نبقى نحصل على واحد لي تانسيل مزيانه. دونك غادي تكون عندي لي تانسيل ديال اون فيبل، وغادي يكون عندي ريسك ديال لي شوفمون ديال لا بوبين، دونك حيت عندي لا ريبتير اسي فرونش. عندي غنهضروا دابا على لي كوريكتور ديال لافونس. دونك عندنا بالنسبه للكوريكسيون ديال لو بوين ديال لا ليماج كنديروا على بالنسبه في لا ليماج كلاسيك كنعتمدوا على جوج ديال لي بارامتر دو باز باش كنديروا الكوريكسيون ديال لافونس. عندنا بالنسبه لي كوريكتور سونتريفيج دونك لانفورماسيون دو باز اللي كنعتمدوا عليها ولا لو بارامتر دو باز هو لو ريجيم موتور، لا فيتاس دو روتاسيون ديال الموتور
صافي. دونك بالنسبه لهذا الكوريكتور سونتريفيج، دونك كيكون عندنا فيه دي ماسلوت. الا شفتوا هاد لي ماسلوت هادو، دونك قداش ما اوغمونطات ليا انا لا فيتاس دو روتاسيون ديال الموتور، قداش ما هاد لي ماسلوت كيتالوانياو فيغ ليكستيريور. دونك الا شفتوا هنايا هاد لي ماسلوت كيكونوا غاكوردي بالنسبه لهاد لاكام هاد لاكام اللي كتفتح ليا الريبتور اللي هي هذه هنايا. صافي. دونك شنو كنديرو هنايا؟ كنديكاليو هاد لاكام. دونك قداش ما تباعدوا ليا هاد لي ماسلوت فير ليكستيريور كيوقع ليا واحد الديكالاج ديال لاربر بورت كام، كنديكاليوها. صافي. دونك ويلا ديكاليت انا هاد لاربر بورت كام، دونك راني درت واحد الموديفيكاسيون ديال لو مومون ديال لوفيرتور ديال الفيرميتور ديال الريبتور. دونك عندنا la modification de l'avance en fonction de la vitesse de rotation des moteurs est obtenue par le décalage de l'arbre porte-cam. Donc نوطيو هذه. دونك بالنسبه للكوريكتور سونتريفيج شنو كيديكالي ليا؟ كيديكالي ليا لاربر بورت كام بارابور ا لاربر دو كوموند. دونك كيديكالي ليا لاربر بورت كام بارابور ا لاربر بورت كوموند. دونك نوطيو هادو. ملي غنشوفوا لا ليماج ترانزيستوريزي ا جينيراتور دامبيلسيون ولا ا جينيراتور ا افي هول، دونك راه لي زيليمون اللي كيديكالاو غادي يتشونجاو. دونك عقلوا عليهم مزيان. عندنا بالنسبه للكوريكتور لو دوزيام كوريكتور، لو كوريكتور ا دي بريسيون. عندنا لانفورماسيون دو باز ولا البارامتر دو باز اللي كنعتمدوا عليه هو لو رومبليساج ديال السيلندر ولا لا شارج ديال السيلندر. دونك شحال كي اسبيري ليا لو موتور. دونك عندنا لي موفمون ديال لي مومبران. دونك عندنا هنايا هذا هو الكوريكتور ا دي بريسيون. دونك كيكون راكب لينا جنب لا ليمور. دونك كتكون عندي فيه واحد لا مومبران. دونك عندي كتكون عندي واحد لا تويتوري هنايا غوليه الو كوليكتور دادميسيون. دونك عندنا لاسبيراسيون ديال الموتور كتونطريني ليا لو موفمون ديال هاد لا مومبران. دونك لا مومبران كتونطريني ليا هاد لا بيليت. هاد لا بيليت شنو كتونطري ليا؟ هاد البلاطو اللي اون بلو الزرق. دونك سي لو بلاطو بورت ريبتور. دونك قبيله كنا كنديكاليو لا كام، دابا لاربر بورت كام، دابا كنديكاليو لو بلاطو بورت ريبتور. دونك كنشونجيو لا بوزيسيون ديال الريبتور. دونك عندنا لي موفمون دو لا مومبران اونطرين ان ديكالاج اونغولير دي بلاطو بورت ريبتور. صافي. دونك عندنا هنايا هاد لي موفمون ديال المومبران شنو كديكالي ليا؟ كدير ليا واحد لي موفمون ديال لو بلاطو بورت ريبتور. دونك وكنديكالي بطبيعه الحال لو ريبتور اي دونك ان ديكالاج ا لانستون دوفيرتور دي كونتاكت دي ريبتور. دونك دونك كنشونجي لانستون ديال لوفيرتور ديال لي كونتاكت ديال الريبتور. دونك هادو هما لي دو بارامتر لي دو كوريكتور باش كندير انا لا كوريكسيون ديال لو بوين ديال لا ليماج. دونك عندي كوريكتور سونتريفيج كيدير ليا الديكالاج دو لاربر بورت كام بارابور ا لاربر دو كوموند، وعندي كوريكتور ا دي بريسيون كيدير ليا الديكالاج اونغولير ديال البلاطو بورت ريبتور. دونك عقلوا عليهم. بالنسبه للكوريكتور سونتريفيج كيعتمد ليا على لانفورماسيون على لو بارامتر ديال ريجيم موتور، كيخدم على حسب السرعه ديال الموتور. عندنا بالنسبه للكوريكتور ا دي بريسيون لي بارامتر اللي كيعتمد عليه هو الرومبليساج دي سيلندر. دابا غادي نشوفوا لابوجي ديال لا ليماج. دونك باش كتميز ليا لابوجي ديال لا ليماج، دونك اب لو رول اول حاجه ديال لابوجي اب رول دونفلامي لو ميلونج غازو constitué à l'intérieur dans le cylindre des moteurs au moyen d'une étincelle haute tension. Donc هي اللي كدير ليا لانفلاماسيون ديال الميلونج في الانتيريور ديال لا شامبر دو كومبيستيون au moyen d'une haute tension. ليتانسيل اللي كتكري ليا اونطر هاد لي زيليكترود. دونك عندي هاد ليليمون نوف هو الالكترود دو ماس. الكترود دو ماس دونك هو اللي كتكون عنده واحد لا ليزون اونطر هاد ليليمون اكستيريور. دونك اللي كيكون مفيكسي بهاد لو كيلو هذا. دونك هاد لو كيلو هو اللي كياسيغي ليا لا فيكساسيون ديال لا بوجي سيغ لا كيلاس. عندي 8 هو الفيلطاج دونك اللي كندير به لا فيكساسيون. دونك هاد الالكترود كتاخذ لا ماس من هاد لو كور اكستيريور ديال لا بوجي. دونك باش كتاسيغي ليا لا كونتينيتي ديال لو سيركوي سيكوندير. عندنا هنايا واحد بيك دو ليزولون. دونك عندي الا شفتوا هذا اللي بالزرق هذا الكولور ديالو الزرق، دونك راه عندي هو ليزولون. دونك عندي ليليمون 3 و 10 دونك هو ليزولون. دونك هاد ليتانسيل هادي دونك في ليليمون 1 انا ملي كنبرونشي لا بوجي في هاد لي كرو دو كونيكسيون دونك كناخذ هذيك لا هوت طونسيون فين خصني نديها؟ خصني نديها حتى لهاد لي كارطومون ديال لا بوجي. دونك باش ما تضيعش ليا هاد ليتانسيل دونك كما كنعرفوا حنايا لو بليس شيرش لا ماس. دونك جاي عندي ديك لا هوت طونسيون كتشيرشي لا ماس. دونك ما خصهاش تضيع ليا هنايا في هاد لو كور اكستيريور ديال البوجي. دونك حيت عندي فيه لا ماس دونك بطبيعه الحال خصني نحافظ عليها حتى لهاد لو بوين ديال لي كارطومون ديال لي زيليكترود. دونك هاد لي زولون هذا اللي عندي هنايا كيدير ليا
هذيك لا بروتيكسيون ديال الفويت ديال لي تانسيل هوت طونسيون. دونك كي اموني ليا لا هوت طونسيون جيسكا لو بوين ديال ليكارتومون. دونك عندنا ليليمون 7 هو الالكترود سنترال. دونك عندنا سيمون ا باز فيغ. دونك عندنا لا بارير كونتر لي كورون دو فويت. دونك عندي هاد لا بارير كونتر لي كورون دو فويت. دونك هنا كندير واحد البارير بحال اللي قلتو بارير دو بروتيكسيون. الا كان عندي شي فويت مثلا ولا شي حاجه ما يخرجش ليا هذاك الكورون يضرب ليا على لا كيلاس. دونك بطبيعه الحال ليليمون 5 عندي ان جوان ديتونشيتي اللي كاسيغي ليا لي طونشيتي بطبيعه الحال ديال لا بريسيون دو السيلندر. كما كتعرفوا ملي كنفيكسي البوجي انا باش ما يكونش عندي ان فويت ديال البريسيون، دونك بطبيعه الحال خص يكون عندي واحد جوان ديتونشيتي. دونك غادي نديرو واحد الرابيل ليليمون 1 اللي هو هذا. دونك شنو كيدير ليا؟ غوسوا لو كورون اندوي هوت طونسيون باغ لو فيل دو لا بوجي. عندنا بالنسبه لليمون 3 او 10 دونك كيما شفنا دونك اسيغ ليزولمون الكتريك دو الالكترود سنترال. دونك هو اللي كيدير ليا ليزولمون الكتريك ديال الالكترود سنترال باش ما تضيعش ليا ديك لا هوت طونسيون باش تمشي ليا حتى لو بوين دو كونتاكت ديال لي زيليكترود. عندنا الكترود سنترال 7 هو الالكترود سنترال. دونك هو اسيغي لاشيمينمون دي كورون سيكوندير هوت طونسيون. دونك هي اللي كتجيب لي هذوك لو كورون هوت طونسيون حتى لو بوين دو كونتاكت ديال لي زيليكترود. عندي 4 لو كيلو. دونك هو هذا لو كيلو. دونك بيرمي لا فيكساسيون دو لا بوجي سيغ لا كيلاس. هو اللي كنديرو الفيكساسيون ديال لا بوجي على لا كيلاس. عندي ليليمون 5 هو لو جوان ديتونشيتي ميتالو بلاستيك. كيكون عندي اون ميتالو بلاستيك il assure l'étanchéité au moment de montage de la bougie. دونك ملي كنفيكسي لا بوجي خصني باش ناشيغي لا طونسيون باش نحافظوا بطبيعه الحال على ان بون كومبريسيون. دونك راه ملي كنديروا الكونترول ديال الكومبريسيون ديال السيلندر راه ما بين الحوايج اللي نفيريفيوهم اللي يكونوا دايرين ليا الفويت هو هذا لو جوان هذا. عندنا الكترود دوماس. دونك هو هذا الالكترود دونك اسيغ لا كونتينيتي دي سيركوي سيكوندير. دونك كما كنعرفوا حنايا البليس جاي كيشيرشي ليا على ماس. دونك خصو يلقى هاد لا ماس هنايا. دونك وكتكون عندي واحد لي كارطومون هنايا اللي دابا نتعرفوا عليه باش كتكون عندي هاد لا برودكسيون ديال لي تانسيل اونتر لي زيليكترود. دونك ما بين لي كونترول اللي كنديروا على لا بوجي هاد لي كارطومون هذا ما بين الالكترود سنترال الكترود دوماس. دونك كتكون عندي بيان كالكولي هذيك لا ديستونس. دونك اون جينيرال هاد لا بوجي هذا خصها تبريزونتي ليا ان سيغتان كاليتي. دونك عندنا لي كاليتي دي بوجي داليماج il doit conduire la haute tension jusqu'à ces électrodes. دونك خصها تاخذ ليا ديك لا هوت طونسيون حتى ليكلاتور الكتريك ديال لي زيليكترود لي كارطومون اللي هضرنا عليه دون لا شامبر دو كومبريسيون. دونك خصها تدي ليا لا هوت طونسيون حتى لا شامبر دو كومبريسيون. دونك ما خصش يكون عندي شي فويت ديال لا هوت طونسيون. داك الشيء علاش عندنا هذاك لي زولون اللي شفنا بالزرق. عندنا il doit résister aux températures internes qui varient constamment. دونك هذيك لا بوجي خصها تقاوم ليا درجه الحراره اللي كاينه عندي لداخل. دونك هنا ملي غادي نتعرفوا على لي تيب ديال لي بوجي غادي نتعرفوا على هذا لو بوين هذا. دونك عندنا il doit être étanche et contenir la pression de combustion. دونك هذيك لا بوجي خصها تكون ايطونش. دونك شفنا هذاك لو جوان ديتونشيتي دونك باش ما تضيعش ليا لا بريسيون دو كومبيستيون. دونك عندي il doit être parfaitement isolé pour que toute la haute tension arrive à ses électrodes sans perte. دونك خصها تكون ايزولي باش ما تضيعش ليا ديك لا هوت طونسيون حتى تمشي ليا لي زيليكترود ديال لا بوجي. il doit être adapté par son degré thermique donc au moteur. دونك هذيك لا بوجي خصها تكون ادابتي باغ لو دوغري تيرميك بالنسبه لو موتور. دونك هنا كنهضروا على لانديس تيرميك. دونك لي كاركتيرستيك برينسيبال دي بوجي. دونك غنهضروا على لي كاركتيرستيك برينسيبال دي بوجي باش كتميز باش كنفرقوا بيناتهم. عندنا لانديس تيرميك اون فونكسيون ديال لو تيب موتور. دونك دابا نتعرفوا على لانديس تيرميك. عندنا لو تيب دو كيلو سياج بلا او كونيك. دونك عندنا لو تيب ديال لو كيلو كيفاش داير عندنا واش عندنا سياج بلا او كونيك. دونك عندنا هذا هو لو سياج اللي بالاحمر اللي كتشوفوا. دونك عندنا هذا سياج كونيك هنايا وعندنا هذا سياج بلا. دونك سياج بلا سياج كونيك وعندنا سياج بلا. عندنا لو نومبر ديال لي زيليكترود. دونك شحال عندي ديال لي زيليكترود في لابوجي لي زيليكترود دوماس دابا نتعرفوا عليهم. وعندنا لي ديمونسيون ديامتر اي لونغور ديال لو كيلو. دونك لو كيلو شحال عندي في لو ديامتر ديالو ولا لونغور ديالو. دونك هادو هما لي كاركتيرستيك ديال لابوجي. دابا غادي نتعرفوا على لانديس تيرميك ديال بوجي. دونك عندنا لانديس تيرميك كوريسبون على كاباسيتي كون بوجي ابسورب اي ايفاكيي. دونك شنو هو لانديس تيرميك؟ هو اللي كيتناسب ليا مع هذيك لابوجي شحال قادة تمتص ليا من لا شالور وتيفاكي ليا لا شالور. دونك غادي تمتص ليا لا شالور مناش من لا شامبر
دو كومبيستيون. وفين غادي ايفاكي ليا هاد لا شالور؟ هاد لا شالور كتيفاكييها بطبيعه الحال في لاكيلاس. دونك وكما كنعرفوا في لاكيلاس حنا عندنا لي شومبر دو، دونك هذيك لا شالور خصها تيفاكيا تمشي لهذوك لي شومبر دو. لا شالور ايميز باغ لانفلاماسيون دو ميلوج اير ايسونس، دونك هذا هو لوبجيكتيف ديالها. هذيك لا شالور اللي كتنتج ليا على لانفلاماسيون خصها تابسوربا او تيفاكيا، دونك هذا هو لانديس تيرميك. طون اون ريستون دون سا بلاج ديتيليزاسيون اوبتيمال، دونك سوا انتر دونك 450 degrés et 860 degrés. Donc خاص هذيك لابوجي تبقى ليا في هاد لا بلاج دو فونكسيونمون، دونك ما بين 450 درجه وما بين 870 درجه. دونك الا فات ليا 870 دونك غادي تكون عندي بوجي ترو شو، دونك وغادي تسبب ليا في هذاك لو فينومين ديال الكليكوتي ولا ديال لوتو انفلاماسيون. ولا كانت صغيره على 450 غادي تسبب ليا في لونكغاسمون ديال لا بوجي. دونك هنايا غادي نشوفوا كيفاش كنميزوا ما بين لي بوجي. دونك عندنا هنا هذه هي لا سيرفاس دو كونتاكت اللي كتكون داخله ليا في لا شومبر دو كومبيستيون، دونك هي لا سيرفاس اللي كتابسوربي ليا لا شالور. دونك شوفوا هذا لا سيرفاس لونغ، دونك عندي سيرفاس لونغ وعندي سيرفاس كورت. دونك عندي هاد لا سيرفاس دو كونتاكت هي اللي كتدخل ليا في الانتيريور ديال لا شومبر دو كومبيستيون، دونك هي اللي عندها لو كونتاكت مع لانفلاماسيون لا تمبيراتور ديال لانفلاماسيون. دونك هذه هي لا سيرفاس اللي كدير ليا لابسورباسيون، كتابسوربي ليا هذيك لا شالور. دونك هنا عندي لا سيرفاس لونغ، دونك هذا لو تيب هذا كنسميه بوجي شو، دونك حيت كيابسوربي ليا بزاف ديال لا شالور. دونك كنديروه بالنسبه لي موتور شو اللي كتكون عندهم لو دوغري دو تمبيراتور ديالهم كبير. وعندنا هادو بوجي فروه، دونك يعني لا تمبيراتور ديال لي موتور اللي كتكون لا تمبيراتور ديالهم هابطه. دونك عندي هنايا كيكون عندي السيراميك، دونك هذاك السيراميك بار لانترميدير ديالو باش كندير هذيك لابسورباسيون ديال لا شالور. وعندنا هذه هي لا سيرفاس دو كونتاكت ديال ليفاكياسيون، دونك هذا لو بوين ديال لو كيلو فين كنفيكسي انا الكيلو كامل ديال باش كندير الفيكساسيون ديال لا بوجي في لاكيلاس. دونك هذا لو كيلو هذا عاوتاني هو اللي كياخذ ليا لا شالور من لا سيرفاس دو كونتاكت وكيدير ليا ليفاكياسيون في لا سيرفاس ديال ليفاكياسيون في لاكيلاس. دونك غادي نشوفوا هنايا لانديس تيرميك دين بوجي. دونك هذاك لانديس تيرميك دونك جوج حوايج باش كنميتريزيوه باش كن تيرميك دين بوجي اون فيزون فاريي. دونك عندنا لا سيرفاس دو كونتاكت اونتر لا سيراميك اي لا زون دانفلاماسيون بور لابسورباسيون دو لا شالور. دونك هو هذا السيراميك هذا، دونك هو اللي كيكون داخل ليا في لا شامبر دو كومبيستيون، كياخذ ليا لا شالور من هنايا فين كايفاكيوها كيدير لها ليفاكياسيون في لاكيلاس حتى لي شامبر دو. دونك عندي هنا لا سيرفاس ابسوربون لا شالور هي هذه اللي كتكون داخله في لا شامبر دو كومبيستيون. وعندي هنايا شومان دو كونديكسيون تيرميك، دونك عندي من هنايا فاش كندير الكونديكسيون تيرميك لاكيلاس. دونك عندي لي تيب ديال لي بوجي شو، دونك شوفوا لا سيراميك. دونك عندنا لا سيرفاس دو كونتاكت اللي كتدخل ليا في الانتيريور دو السيلندر كتكون لون طويله، وعندي لا سيرفاس دو كونتاكت اللي كدير ليا لابسورباسيون دو سالور كما كتشوفوا هنايا قصيره. دونك عندي دي بوجي فروا اي دي بوجي شو. دونك عندنا لي كارطومون اي نومبر ديال لي زيليكترود. دونك عندنا ايكارتومون دي زيليكترود هي لا بلو بوتيت ديستانس او هي هذه. دونك اونتر لي زيليكترود سونترال، دونك اونتر l'électrode central et l'électrode ديال la masse ديال la bougie. Donc est appelé écartement des électrodes. C'est cette distance que doit franchir l'étincelle de l'image. Donc هنايا فين كتعطى ليا l'étincelle ديال l'image. Donc راه ما بين لي كونترول اللي كندير هو هاد ابار لي كونترول فيزيوال هو هاد l'écartement هذا، دونك اللي كنعبروا بان جو دوكال. دونك عندنا هنا لي ديفيرون تيب ديال لي بوجي. دونك سولون لو نومبر ديال لي زيليكترود عندنا دي بوجي افيك مونو الكترود، عندنا دي بوجي دوبل الكترود، عندنا تريبل الكترود، عندنا كارد تريبل الكترود دونك اللي فيه 4. دونك عندنا 1 2 3 4. دونك كيما كتشوفوا واخا يكون عندي لو نومبر ديال لي زيليكترود مختلف بزاف راه ديما كنحتفظ بهذيك لا ديستانس ديال ليكارتومون اونتر لي زيليكترود ديال لا ماس او ليليكترود برينسيبال. دونك وكندير خصني ندير لو كونترول ديالها ولا لا ميزور ديالها. دونك غنهضروا على لي زانكونفينيون ديال لا ليماج كلاسيك. دونك عندي اول حاجه مالغري لا بريزونس دي كوندونساتور لا ريبتير اي موان فرانش دي كورون بريمير. دونك واخا عندي انا الكوندونساتور واخا داير انا البرونشمون ديال الكوندونساتور باش ندير البروتيكسيون ديال الريبتور ديما كتبقى عندي هذيك لا ريبتير موان فرانش، ديما كيبقى يبان ليا واحد لارك الكتريك هنايا. دونك ملي كيبان ليا هذاك لارك الكتريك هنايا دونك لا ريبتير اي موان فرانش ديال السيركوي بريمير. دونك الا كانت عندي لا ريبتير موان فرانش دونك بطبيعه الحال راه شفنا في هذاك ليكزامبل دونك غادي يكون عندي ايشوفمون ديال لا بوبين وغادي تكون عندي لي تانسيل فيبل.
دونك ولا كانت عندي ليتانسيل فيبل دونك بطبيعه الحال غادي تكون عندي لا كومبيستيون انكومبليت، وبطبيعه الحال غادي تكون عندي كونسوماسيون ديال الكاربيرون، وغادي تكون عندي لا بوليسيون زايده بزاف. دونك نوطيو هاد الحوايج هادو عندكم، حاولوا انكم تعقلوا ليهم. عندنا لو دوزيام انكونفينيون هي ليزير دي ريبتور اي دونك لو ديكالاج دو لافونس ديال لا ليماج. دونك عندي هو ليزير ديال هاد الريبتور، دونك هذيك لي تانسيل اللي كتبان ليا هنايا كتسبب ليا في ليزير ديال الريبتور. دونك شنو كينتج لي على ليزير ديال الريبتور؟ هو الديكالاج ديال لافونس. دونك ديما شنو هاد ليزير ديال الريبتور شنو كيسبب ليا؟ ملي كيسبب ليا انا ديكالاج دو لافونس دونك خصني ديما ندير واحد ريغلاج فريكون اي رومبلاسمون ريغوليير دي ريبتور. دونك خصني اشاك فوا نجي ندير لو ريغلاج ديال هاد لو جو اللي عندي ما بين لي كونتاكت. دونك عندي بحال كيما كنقول لونتروتيان، دونك خصني ديما ندير اونتروتيان ديال هاد لي كارطومون اللي عندي اونتر لي فيس بلاتيني. دونك وعندي لو شونجمون ولا لو رومبلاسمون ريغوليير. دونك في ليزير ديالو دونك ديما خصني ندير شونجمون و رومبلاسمون ديال الريبتور. عندي لانكونفينيون الاخر هو لانتونسيتي دي كورون بريمير اي ليميتي انفيرون 4 امبير. دونك بالنسبه لهذيك لانتونسيتي لانتونسيتي اللي كتمشي ليا السيركوي بريمير في لابوبين دونك كتكون عندنا ليميتي، ما نقدرش نديرها. علاش؟ باش نغاردي انفيابيليتي ديال السيستيم، حيت الا كبرت من هذيك لانتونسيتي دونك بطبيعه الحال غادي اوغمونطا ليا انا هذاك لارك الكتريك، غادي يكون عندي بلو امبورطون، دونك لي ريبتور غادي يبقاو يخسروا ليا دغيا. دونك ما خصنيش، دونك تقريبا ما كتفوتش ليا 4 امبير. عندنا ايزيغ دو توشون اي دونك ديكالاج ديال لافونس. هذا اللي عندنا، هذا لو توشو هذا اللي عندنا بلو مارون بالقهوي اللي كيدير ليا لا ليزون اونتر لا كام و الريبتور، دونك اللي كياسيغي ليا لو فيرتو لو فيرميسير ديال الريبتور بار لانترميدير ديال لا كام. دونك حتى هذا لو توشو هذا راه عندي فروتمون اونتر لو توشو الى كام. ليزير ديال هذا لو توشو حتى هو راه كيسبب ليا ان ديكالاج ديال لا ليماج، دونك كيأثر ليا على لا دوفيرتير ديال الفيرميسير ديال الريبتور. دونك بار سويت لو رومبليساج ديال لا بوبين اي بار سويت عندي هذاك لا برودكسيون ديال لي تانسيل والكاليتي ديالها. عندي ليزير ديال بورت كام، دونك عندي هاد لاربر بورت كام حتى هي راه عندها فروتمون ميكانيك. دونك عندي هذاك ليزير ديالها كيسبب ليا في هذاك اونطرين دي زينيغاليتي دي فالور دونغلد كام. دونك هاد لي فالور ديال لونغلد كام كيتشونجاو ليا، ما كيبقاوش عندي لي ميم بالنسبه لهذا السيلندر وبالنسبه لهذا السيلندر وبالنسبه لهذا السيلندر، لحقاش كيكون عندي واحد ليزير صافي في لاربر بورت كام. وإلا كانت عندي هاد لي فالور ديال لي زوند كام كانوا مبدلين دونك عندي ديك لا هوت طونسيون اللي غادي تكون عندي في لي سيلندر ما غادياش تكون لا ميم. دونك واحد السيلندر تقد تكون عنده لا هوت طونسيون ديالو إلفي، وواحد السيلندر اخر تقد تكون عنده لا هوت طونسيون ديالو ديميني. دونك وهاد لي زانكونفينيون كاملين بطبيعه الحال كيأثروا لي على لو روندمون ميكانيك د الموتور. دونك كيكون عندي موفي روندمون ميكانيك د الموتور، و كيسببوا ليا واحد لوغمونطاسيون ديال لا بوليسيون، دونك كيسببوا ليا في واحد التلوث، دونك كي اوغمونطيو ليا لا كونسوماسيون ديال الكاربيرون. دونك عندنا هاد لي زانكونفينيون كاملين عندنا في لا ليماج كلاسيك كيأثروا ليا على لو روندمون وكيأثروا ليا على الكونسوماسيون وكيأثروا ليا على البرودكسيون ديال لا بوليسيون. دونك تقريبا انا حاولت بعجاله ندير تقريبا التلخيص اللي عندنا في السيستم ديال لا ليماج. كنتمنى ان الشرح يكون واضح. على العموم اللي ما فهمش شي حاجه ممكن يطرح السؤال ديالو. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.